هل تغيرت حركة طالبان؟ قصة 5 مسؤولين من الأسر إلى القصر. ما هي الاتفاقيات التي تمت بين مفاوضي حركة طالبان وأمريكا في الدوحة؟ أهلا وسهلا بكم. توحي المشاهد الواصلة إلينا من أفغانستان بتغيرات في حركة طالبان التي فرضت حكما وحشيا في أواخر تسعينات القرن الماضي، وحرمت الفتيات من التعليم، ومارست الإعدامات العلنية، وآوت الجماعات الإرهابية، قبل أن يطيحها الغزو الأمريكي في أعقاب هجمات 11 سبتمبر عام 2001. ومن القصر الرئاسي في كابول، كما في قصر أمير الحرب الجنرال عبد الرشيد دوستم في مزار شريف، أطل علينا مسلحون بدوا كما لو أنهم خرجوا للتو من كهوف تورا بورا. ولكن مع كل ما سبق، من غير المنطق الاعتقاد أن طالبان 2021 هي نفسها تلك الحركة الديوبندية المسلحة التي جذبت طلاب المدارس الدينية الآتين من مناطق البشتون في شرق وجنوب أفغانستان، والذين بايعوا الملا عمر عام 1994 في قندهار كأميرا للحركة، ومن ثم حكمت أجزاء كبيرة من أفغانستان وسيطرت على العاصمة كابول في سبتمبر عام 1996، معلنة قيام الإمارة الإسلامية في أفغانستان، ومن ثم نقلت العاصمة إلى قندهار. وكون طالبان سيطرت في ذلك الوقت على أكثر من 80% من أفغانستان، اعترفت باكستان بالحركة كحكومة شرعية، تلتها السعودية ثم الإمارات، ولكن لم يدم الاعتراف من السعودية سوى 8 أشهر، لتقوم السعودية بسحب القائم بالأعمال السعودي من أفغانستان، وطرد القائم بأعمال أفغانستان من الرياض بسبب إيواء الحركة لأسامة بن لادن وعدد من المشتبه بتورطهم في اعتداء الظهران عام 1996، كونهم يختبئون في أفغانستان. طبعا سحب الاعتراف وتجميد العلاقات التي لم تدم سوى عدة أشهر ما حد يريد ذكرها. ما نشاهده اليوم أن طالبان على الصعيد الدولي تقدم نفسها بصورة أكثر انفتاحا مع العالم الخارجي، على الرغم من كل ما يحدث حاليا من انتهاكات في الداخل الأفغاني. لذلك ودنا نقرأ المشهد من بعيد ونتعامل بزاوية استقصائية، ونشوف الفرق بين طالبان الأمس وطالبان اليوم التي تسيطر الآن على جميع أجزاء أفغانستان. وهذا الأمر يحدث لأول مرة منذ 40 عام أن تسيطر حركة واحدة بشكل كامل في أفغانستان على المشهد العام، لأن الأفغانيين كانوا دائما في حروب وصراعات. خلونا نشوف الآن الفرق بين طالبان قبل، أي طالبان الحركة الأممية، وطالبان اليوم، أي طالبان الحركة الأفغانية إن صح التعبير، ومن ثم نكشف معلومات ووثائق جديدة إيش اللي صار بين هاتين المرحلتين. طالبان الأمس أعدمت الرئيس الأفغاني الأسبق محمد نجيب الله بعد وصولهم كابول. محمد نجيب الله حكم أفغانستان من عام 1987 إلى عام 1992 بعد احتمائه بمبنى الأمم المتحدة بكابول. ففي ذلك الوقت الحركة لا تعترف بالقوانين الدولية الوضعية، لأن دول كافرة تتحكم بها. طالبان اليوم تطالب بممثل لها في الأمم المتحدة الكافرة سابقا من وجهة نظر طالبان. طالبان الأمس تمنع الأقليات من ممارسة شعائرهم وخصوصا الشيعة. طالبان اليوم تسمح للشيعة بإقامة مواكب العزاء في عاشوراء في مزار شريف وتشاركهم أيضا. طالبان الأمس الصين وروسيا عدوتان للحركة، أما طالبان اليوم الصين وروسيا بالإضافة إلى تركيا وقطر لم يجلوا رعاياهم وسفاراتهم لا زالت تعمل هناك، على الرغم من أن كل الدول أجلت رعاياها من كابول. طالبان الأمس أوت الإرهابيين مثل أسامة بن لادن وتنظيم القاعدة. طالبان اليوم قتلت الزعيم السابق لتنظيم داعش خرسان أبو عمر الخرساني، وأيضا قيادات في تنظيم القاعدة. طالبان الآن تسعى إلى اعتراف دولي وتقابل مبعوثي الأمم المتحدة والصليب الأحمر وسفراء دول مختلفة، وترسل رسائل غير تقليدية لحركة مسلحة، مثل تصريح وزير خارجية طالبان بالوكالة أمير خان متقي اللي قال: أمريكا بلد كبير ويجب أن يكون قلبها كبير، وأفغانستان بلد فقير ويجب عدم معاملتها بقسوة.
ولا ننسى أن طالبان تطالب ب9.5 مليار دولار مجمدة في أمريكا تابعة للبنك المركزي الأفغاني. ولا ننسى أن ثاني أو ثالث لقاء بعد سيطرة على كابول كان على قناة إسرائيلية. أيضا نقلت وسائل إعلام مختلفة عن الاحتياطي اللي تملكه أفغانستان من المعادن يساوي 2 تريليون دولار، وهذا الاحتياطي بحاجة لشركات دولية لاستخراجه وبيعه والاستفادة منه. يعني أن طالبان ستوقع اتفاقيات مع دول كانت تنظر لها سابقا أنها عدوة. نجي الآن ونشوف خلف الكواليس. أعتقد الكل سمع وشاهد المفاوضات بين أمريكا وأعضاء من الحركة في الدوحة طيلة الأعوام الماضية. أهم هذه الشروط هي خروج القوات الأمريكية وتولي طالبان السلطة بمقابل عدم إيواء طالبان للإرهابيين أو تبني عمليات إرهابية على الأراضي الأمريكية. ووقعوا اتفاق ووصفوه بالتاريخي في عهد الرئيس السابق الأمريكي دونالد ترامب. كانت هناك اتصالات مباشرة بين كبير مفاوضي الحركة والإدارة الأمريكية للتنسيق في كل التفاصيل المستقبلية. هذا جانب وأعتقد الأغلب يعرف عنه. خلونا الآن ننتقل لتفاصيل دقيقة جدا جمرة توصلت لها. بعد أحداث سبتمبر وبعد الغزو الأمريكي لأفغانستان لإسقاط حكم طالبان، تم اعتقال أكثر من 200 أفغاني، من بينهم قيادات كبيرة تم الإفراج عن البعض بعد سنوات من الاعتقال، و5 من كبار القادة في الحركة كانوا محكومين بالإعدام تم الإفراج عنهم في صفقة مبادلة العريف الأمريكي المختطف يورو برغدال. طبعا كان برعاية قطرية. ال5 هذولا شاركوا في المفاوضات والآن يتبوؤون مناصب في حكومة طالبان الحالية، ومنهم آخرين تم الإفراج عنهم ومشاركين الآن في الحكومة. خلونا الآن نروح لسجن غوانتنامو. في سجن غوانتنامو كان المحققين يستخدمون أساليب الاستجواب المعززة، برنامج كان موجود في سجن غوانتنامو، يعني أساليب تعذيب. طبعا الإعلام ما يتطرق لهذه المواضيع. تتضمن هذه الأساليب إهانات جنسية، حرمان من الأكل والعلاج، ووضع المساجين بصناديق تشبه الأكفان، وأيضا تعريضهم للبرودة العالية والحرارة العالية، وغيرها من أساليب التعذيب. كل الأعضاء اللي مشاركين الآن في حكومة طالبان اعترفوا وتجاوبوا مع المحققين، يعني كبوا العشاء. مثلا نور الله نوري تحدث عن قيادات طالبان وزودهم بمعلومات حساسة عن قيادة طالبان. محمد نبي عمري وزير داخلية في حركة طالبان، وحاليا تم تعيينه محافظ لمدينة خوست. اعتقل في سبتمبر عام 2002 بعد أن أخبره أحد معاوني حاكم خوست أن صديقك الأمريكي ينتظرك بالمطار. راح إلى هناك وتم اعتقاله ونقله لقاعدة باغرام الجوية. بعدها بشهر تم نقله إلى غوانتنامو. توصل برنامج جمرة لمحضر استجوابه في غوانتنامو، حيث أخبر المحققين أنه عميل لوكالة الاستخبارات المركزية CIA. عبد الله غلام رسول نائب وزير الدفاع في الحكومة الحالية تعاون أيضا مع المحققين الأمريكان في السجن، وأبلغهم عن مراكز التجنيد وزودهم بمعلومات حساسة عن الحركة حسب محضر الاستجواب المرفق. أخيرا، من المبكر الحديث عن مستقبل واستقرار أفغانستان الآن، خصوصا أنه إلى الآن ما حصلت على أي اعتراف من أي دولة، ولكن من المهم الإشارة إلى ملامح التحول في تفكير الحركة التي تبحث عن مصالحها اليوم وتسعى لاعتراف دولي دون الاكتراث لملفات أممية كانت تراها في صميم مبادئها في المرحلة السابقة، واليوم هي تغازل أمريكا والصين وروسيا بحثا عن مصالحها. إلى اللقاء.